السلام عليكم. ده أول درس لينا النهاردة من دروس تعليم ميد جيرني. الأجندة هتكون introduction للميد جيرني وإزاي نعمل سيت اب للميد جيرني، وبعد كده ندخل على الميد جيرني كوميونتي. أول حاجة عندنا حاجة اسمها Generative AI Programs، لأن الميد جيرني من ضمن البروجرامز دي. ده عبارة عن إيه؟ عبارة عن برنامج ذكاء اصطناعي. البرنامج ده بيولد محتوى جديد. ممكن الجنراتيف اي بروجرام يولد تكست زي مثلا تشات جي بي تي وجوجل بارد، ممكن يولد ايمجز، ممكن يولد ميوزك، وممكن يجنريت فيديوز، وممكن حاجات تانية كتير. الميد جيرني من ضمن البرامج اللي هي جنراتيف اي بروجرام، وده طبعا بيجنريت صور. ميد جيرني ريليز بتاعته كانت السنة اللي فاتت، البيتا فيرجن في شهر جولاي. بيشتغل عن طريق ديسكورد بوت. بنتعامل مع الميد جيرني عن طريق الانجليش لانجويج، والفيرجن الحالية للميد جيرني هي فيرجن 5.2. ديسكورد اب اصلا عبارة عن برنامج دردشة، لكن في ميزة زيادة كمان ان هو في بوتس. بوتس يعني برنامج بيأدي مهام معينة. في برنامج او بوت ممكن تدخله تكست ويطلع لك صورة. في برنامج تاني او بوت تانية ممكن تديله صورة ويعملها اب سكيل. ممكن بوت تالتة تدخله تكست ويحولها لفويس. طيب ايه هي البوت؟ زي ما قلنا البوت دي عبارة عن برنامج بيأدي مهام معينة. الميد جيرني ببساطة بيعمل ايه؟ الميد جيرني انا بدخله تكست، والتكست ده يدخل على الميد جيرني، هعتبره بلاك بوكس، بيطلع لي صورة. دي المهمة الأساسية للميد جيرني. يعني مثلا لو قلت له كيوت بيكسر ستايل تايجر، بيدخل على ميد جيرني بوت ويطلع لي الصورة دي من ضمن أكتر من صورة. ليه أستخدم الميد جيرني؟ عشان هو برنامج مدرب، ممكن يطلع لي أفكار كتيرة جدا. عشان ممكن أعمل عن طريقه بروتايبنج. ممكن العميل يكون عايز صور بشكل معين، أنا ممكن أدخل على الميد جيرني واكتب له أفكاري، هو يطلع لي بروتايب، أوريه للعميل يوافق عليه، أبتدي أخده وأعدل فيه. ممكن كمان عشان أعمل بيه إعلانات، وممكن كمان ان انا ادخله اكتر من صوره، حتى صور ملهاش دعوه ببعض، زي مثلا افوكادو مثلا وعربيه، واقول له طلع لي صوره من الاتنين دول. اي حد ممكن يستخدم الجيرني، منهم مثلا الارتستس الفنانين، المعلنين، كمان مهندسي الديكور بيستفيدوا جدا من ميد جيرني، وكمان الجرافيك ديزاينرز طبعا، واي واحد مهتم بعالم الاي اي. دي سامبلز من الحاجات اللي بيطلعها الميد جيرني. ممكن يطلع لي ستيكرز، ممكن يطلع لي كاركترز، ممكن يطلع لي نحت، مثلا ده نحت على التلج، ممكن يطلع لي بانوراما، ممكن كمان يطلع باترنز، ممكن اطلع لوجوز عن طريقه، ممكن كمان صوره 360 درجه، وممكن كمان انتيريور ديزاين ايمجز. ازاي اعمل سيت اب لميد جيرني؟ الموضوع بسيط جدا. بدخل على ميد جيرني سايت، لما بدوس على جوين ذا بيتا اكني بعمل ساين اب. ايه اللي بيحصل؟ بيوديني للديسكورد سايت. يبقى الميد جيرني عشان قلنا هو عباره عن بوت بيشتغل تحت الامبريلا بتاعه الديسكورد. بنزل ديسكورد ابلكيشن، بعمل اكونت على ديسكورد، بعد كده ابتدي اتعامل مع ميد جيرني بوت عن طريق دايركت مسج، او عن طريق ان انا اعمل حاجه اسمها سيرفر، وهنشوفها مع بعض ازاي، وازود الميد جيرني عندي. تعالوا نشوف الكلام ده بنعمله ازاي. انا ممكن ادخل على ديسكورد نفسه discord.com واعمل ريجستر لو انا اصلا ماليش اكونت على ديسكورد. لما باجي اعمل ريجستر بيسالني على الايميل بتاعي، ديسبلاي نيم، يوزر نيم، باسورد، ديت اوف بيرث. بعد كده ادوس كونتينيو، يبعت لي ايميل، اعمل فيريفيكيشن، وبعدين بعد كده انا خلاص بقيت يوزر من ضمن اليوزرز على ديسكورد. لو دخلت على ميد جيرني نفسه هيقول لي دلوقتي عايز تعمل ساين ان ولا عايز تجوين البيتا. لو انا اوريدي كنت منزل ديسكورد وليا اكسس عليه، لو وانس انا ادوس على جوين ذا بيتا هيبتدي يفتح لي الميد جيرني اب، يا اما يوديني للسايت بتاع ديسكورد بالاكونت بتاعي. لو انا ماليش اكونت هيدخلني هنا وابتدي املى الفورم دي. طيب انا هدوس هنا جوين ذا بيتا، بما ان انا عندي اصلا اكونت على ديسكورد فتح لي ديسكورد اب. طيب تعالى نشوف كده ازاي نجوين الميد جيرني. هو موجود عندي هنا لان انا اوريدي كنت اتعاملت مع الميد جيرني، لكن لو انا اصلا ما عنديش الميد جيرني هنا، انا ممكن هنا ادخل على السيرفر بتاعي وادور على ميد جيرني. هيجيب لي هنا ميد جيرني، لما ادوس عليه هيفتح لي هنا السيرفر بتاع الميد جيرني. لما يفتح لي السيرفر عندي اكتر من شانل. الشانل دي اللي بيعملها الناس اللي عاملين السيرفر نفسه، منها نيوبيز يعني مبتدئين. دي القنوات او الشانلز اللي انا ممكن عن طريقها ابتدي اجنريت ايمجز عن طريق الميد جيرني. انا دلوقتي داخل على البرنامج بتاع الميد جيرني جوه ديسكورد اب، او بالاصح داخل على البوت بتاعت الميد جيرني. لو دوست هنا على ميد جيرني بوت ليفت كليك، ممكن يقول لي اد تو سيرفر. طيب هنشوف ازاي دلوقتي نزود سيرفر ونزود عليه الميد جيرني، لكن انا عايز اجي هنا واجرب كده. لو دوست سلاش بيجيب لي الاوامر اللي انا ممكن اكتبها للبوت دي، يعني للميد جيرني. لو تلاحظ هنا على اليمين مكتوب هنا ميد جيرني بوت، يعني الاوامر دي خاصه بالبوت اللي انا داخل عليها. لو نزلت تحت شويه هلاقي اوامر خاصه
بديسكورد اب اللي هي بيلت ان. يبقى دي انا ماليش دعوه بيها دلوقتي، انا ليا دعوه بكل الكوماندز المكتوب عليها ميدجرني بوت. لو انا دوست على كتبت اي ام بدايه كلمه imagine، هيقول لي دلوقتي انا مستنيك تدخل لي البرومبت، والبرومبت دي عباره عن تكست، واقول له انا عايز اتخيل ايه، ويبتدي هو يطلع لي نتيجه الايماجينيشن بتاعي ده. هنا ببتدي اكتب له البرومبت بتاعتي، يعني دلوقتي بكتب له انا عايز ايه بالظبط. تايجر بيكسر ستايل. اليوزر نيم بتاعي اسمه ايمن 3000، عشان كده هو كاتب ايمن 3000. هنا بيجيب لي كل الناس بتدخل ايه. بنزل لغايه ما اشوف البرومبت اللي انا كتبتها وهو طلع لي ايه. عشان تلاقي الحاجات اللي انت دخلتها على ميد جيرني في الكوميونتي اللي هي نيوبيز مثلا، بتدخل على انبوكس وتختار الحاجات اللي انت منشند فيها اللي هي اليوزر نيم بتاعك انت. فهتلاقي مثلا اخر حاجه انا دخلتها البرومبت اللي هي تايجر بيكسر ستايل. هتلاقي في برومبت تانية انا كنت دخلتها برضو ايجل ان ذا سكاي وهكذا. طيب عايز اروح على الصوره دي، بدوس جامب ينزل لي عند الصوره دي، وهلاقي في 4 حاجات هنا اختيارات. هنا بعمل اب سكيل، يعني مثلا انا عجباني الصوره دي مثلا او عجباني الصوره دي، عايز اكبرها، بدوس اب سكيل للصوره رقم 1، دي رقم 2، رقم 3، رقم 4. الفيز دي عباره عن فاريشنز، يعني انا اقول له لا انا عجباني الصوره دي بس عايزك تعدل لي في الصوره، يعني تحاول تتخيل صور تانية قريبه من الصوره دي اللي هي V1 2 3 4 وهكذا. طيب انا دلوقتي عملت اب سكيل، انزل تحت عشان اشوف الاب سكيل بتاعي. قاعد انزل ومش لاقي، لقيتها اهي. ما لقيتهاش هاجي برضو عندي الانبوكس وهلاقيها موجوده اول واحده. دي اول حاجه عرفناها وانا بتعامل مع الميد جيرني. لكن انا مش عايز افضل موجود على الكوميونتي دي، يبقى انا عايز اسبسكرايب. السبسكريبشن محتاج ان انا هدفع مانثلي اقل حاجه $10، هدفع $10 في الشهر. يبقى اول اوبشن عندي ان انا ادخل على نيوبيز واجرب، وده اللي انتوا هتعملوه. لكن انت لو عايز يكون لك السبيس بتاعك هكتب سبسكرايب. لما ادوس سبسكرايب هنا هدوس انتر، هيدخلني على ويب بيج ويوريني البلانز بتاعته. دخلت على الويب بيج بتاعت السبسكريبشن. انا دلوقتي سبسكرايبد، انا داخل على البيزك بلان دي $10 بير مانث. ليك 200 دقيقة سي بي يو تايم، يعني هو كل ما يقعد وقت على السي بي يو بيحسبه عليك. مثلا قعد في صورة 30 ثانية، انت كده اتحسب لك 30 ثانية سي بي يو تايم. هنا لما تدفع $30 ليك 15 ساعة، $60 ليك 30 ساعة، وطبعا ميزات تانية مختلفة. دي الاكتيف بلان بتاعتي انا. طيب الميزة لما اعمل سبسكريبشن انا ليا 200 دقيقة وليا سبيس بتاعي. يعني ايه؟ يعني انا دلوقتي لو جيت على ميد جيرني بوت ودوست رايت كليك هنا، ممكن اقول له مسج يعني ممكن ابعت للبوت دايركتلي. يعني لو دوست هنا يدخلني على السيرفر بتاعي انا، وانا دلوقتي عندي الدايركت مسجز، وده يعتبر فريند بالنسبه لي. ممكن ابعت له رساله واجي هنا برضو واكتب له سلاش يطلع لي الاوامر اللي انا ممكن اكتبها. يبقى دي تاني طريقه ممكن اتعامل مع الميد جيرني طريقه. تالت طريقه ان انا ابتدي اعمل سيرفر. اجي هنا بلس اقول له اد سيرفر create my own for me and my friends، واجي هنا اسمي السيرفر زي ما انا عايز، زي ما هو كاتبه لي كده ايمن 3000 سيرفر كرييت. هلاقيه زوده هنا اول حرفين من كل كلمه. ارجع تاني للميد جيرني سيرفر واجي هنا ادوس ليفت كليك بالماوس زرار الشمال واقول له اد تو سيرفر. اد تو سيرفر هنا هيجيب لي لسته بالسيرفرز. اختار السيرفر بتاعي ايمن 3000 سيرفر واقول له كونتينيو. هلاقيه دخلني دلوقتي على السيرفر الخاص بيا. ليا تشانل اسمها جنرال ودي عباره عن تكست، وفي فويس تشانل. انا طبعا هتعامل مع التكست شانل، واجي هنا لو قلت له برضو سلاش يجيب لي الاوامر بتاعه الميد جيرني بوت. يبقى انا كده عرفت ازاي ان انا اجوين الميد جيرني، سواء الفري بلان عن طريق ادخل على السيرفر نفسه بتاع الميد جيرني وادخل على نيوبيز اي قناه من قنوات النيوبيز. تاني حاجه ان انا اعمل دايركت مسج مع الميد جيرني بوت نفسها. تالت حاجه ان انا اعمل سيرفر والسيرفر ده اجوين عليه الميد جيرني.
انا دلوقتي ليا صور كتير موجودة على الميد جيرني. عايز اعرف اول حاجة ازاي ادور على صورة عن طريق هنا السيرش. عن طريق السيرش هنا ممكن اقول له مثلا بيراميدز. انا عارف ان انا دخلت صور فيها بيراميدز، هنا بيجيب لي الصور اللي انا كتبت فيها كلمة بيراميدز. عايز اروح للصورة دي او للصورة دي، بدوس على جامب يجيب لي الصور عشان اقول له مثلا عايز اعمل اب سكيل لصورة معينة، او عايز اعمل فاريشن، او عايزك تعمل ريفرش، عيد تاني توليد الصور من اول وجديد. يبقى دي اول حاجة ان انا بتعامل مع السيرش. هنا بيجيب لي باجدد حاجة، وهنا بيجيب لي باقدم صورة انا عملتها. ده بالنسبة للسيرش. بالنسبة كمان لو عايز اعرف تفاصيل صورة معينة. تفاصيل يعني ايه؟ يعني انا لو جيت على الصورة دي هقول له دلوقتي انا عايز اعمل اب سكيل رقم 2، وابتدي انزل تحت خالص عشان اشوف الاب سكيل. اجي هنا واقول له انا عايز اعرف تفاصيل الصورة عن طريق الانفلوب رياكشن. لو ده مش موجود عندي بدوس اد رياكشن وادور على انفلوب، هيجيبولي الظرف ده، هدوس عليه يجيب لي الصورة بتاعتي انا كتبت ايه عشان اطلع الصورة، وحاجة اسمها الجوب اي دي، وكمان السيد. الجوب اي دي ده انا ممكن عملت اكتر من صورة، ممكن اسيبهم عندي بالجوب اي ديز بتاعتهم عشان بعد كده اقدر الاقيها بسهولة. ازاي؟ ان انا هعمل كوبي هنا واقول له شو، هو نفسه بيقول لي طب عايز انهي جوب اي دي، هقول له بيست، يجيب لي الصورة اللي انا لسه واخد الجوب اي دي بتاعتها اللي هي الصورة دي. السيد فايدتها ايه؟ السيد دي هي عبارة عن الرقم العشوائي اللي بيدخله على البرنامج عشان يطلع لي الصورة. لو دخلت نفس السيد لنفس البرومبت دي هيطلع لي نفس الصورة دي، لكن لو انا ما دخلتش السيد دي هيطلع لي صورة قريبة من الصورة دي او مختلفة شوية. برامج الجنراتيف اي اي كل لما تسأله نفس السؤال مش بيطلع لك نفس الرد بالظبط، فانت عشان تضمن ان هو يطلع لك نفس الرد تكتب له السيد نفسها. يعني تعال نجرب كده، ولو قلت له نفس البرومبت دي هقول له imagine، هقول له minus seed، وسيد هنا اسمها بارامتر هنتعرف عليها بعد كده. هاخد نفس السيد دي وادخلها هنا وادوس انتر. بياخد وقت عشان يجنريت الصور. يعني انا هنا كتبت نفس البرومبت وكتبت كمان السيد، طلع لي الاربع صور دول اللي هم نفسهم الاربع صور اللي موجودين هنا. لو تلاحظ نفس دول هم نفس الاربع صور دول، لكن تعالى دلوقتي هكتب له نفس البرومبت دي من غير السيد. لو تلاحظ ان الصور دي مختلفة عن الصور دي، هو ممكن تكون قريبة لكن مش هي typical. لو دخلت نفس البرومبت بنفس السيد يطلع لي نفس الاربع صور. تالت حاجة ان انا لما اكبر صورة زي الصورة دي ممكن لما اعمل رايت كليك هنا اقول له سيف، وفي الحالة دي انا بعمل سيف للصورة دي على الجهاز بتاعي. دي تالت حاجة. تعالوا نرجع للبرزنتيشن. يبقى انا هنا عرفت ازاي ممكن اكتب كوماند عن طريق بكتب سلاش واسم الكوماند، ازاي بجيب الجوب ديتيلز عن طريق الانفلوب، ازاي بدور على جوب معين، وازاي بكنسل جوب. دي ما خدناهاش، تعالوا نشوفها. ازاي بكنسل جوب؟ انا دلوقتي بقول له imagine مثلا تريبل اكس، مثلا غلط وكتبت حاجه فيها spelling mistakes مثلا، هدوس انتر كده. باجي هنا على الثلاث نقط دول هو بيعمل الجوب نفسه واقول له كانسل. ما لقيتهاش باجي هنا اد رياكشن وبدوس كولون اكس كولون، يطلع لي الاكس الحمراء دي ادوس عليها، يبقى انا كده بكنسل الجوب. يبقى دي كانت رابع حاجه عايزين نعرفها، ان انا بكنسل الجوب ازاي.
تعالى ندخل على السايت بتاع الميد جيرني. التاب دي هي الهوم بتاعتي انا، يعني الصور بتاعتي على ميد جيرني. هنا اكسبلور بيدخلني على الكوميونتي، يعني الناس بتدخل برومبت ازاي وبيطلع لها الصور ازاي. بتعلم من الناس دي طبعا بيكتبوا ايه، والصور كمان بشوف الصور ازاي بتطلع على الابلكيشن نفسها. لو انا عايز دلوقتي ادخل على صورة معينة بعمل كليك عليها، بنزل تحت شوية بعرف اليوزر كتب ايه عشان يطلع الصورة الجميلة دي. الصورة دي ابعادها كام بعرفها، اليوم اللي طلعت فيه، وده طبعا عبارة عن اب سكيل للصورة. دي البارامترز اللي دخلها اليوزر، ودي الصور الريليتد ليها، يعني السيميلر ايمجز للصورة دي. ممكن اجي هنا واقول له انا عايز اعمل كوبي للفول كوماند. فول كوماند يعني البرومبت اللي انت كتبتها كمان البارامترز اللي انت دخلتها. البرومبت يعني التكست بس اللي هو الكلام ده. الجوب اي دي هو نفسه السيريال نمبر بتاع الصورة. اوبن ان لو دوست عليها نيو تاب يبقى او برنامج ديسكورد. ريبورت لو الصورة دي مثلا فيها مشكلة، خليها من ضمن الفيفورتس عشان اشوفها بعد كده. ممكن اعمل فولو لليوزر ده عشان اي برومبت يدخلها بتجيلي نوتيفيكيشن. ممكن اعمل سيف للصورة. ممكن هنا ادوس على طول عشان اعمل سيف. ممكن اخليها من ضمن الفيفورت، يا اما هنا اقول له رايي في الصورة، يا اما عجباني قوي يا اما مش عجباني. كمان ممكن ادخل هنا وادور، ممكن اقول مثلا ستيكرز يطلع لي الستيكرز. انا ممكن ادخل على واحد منهم برضو بنفس الطريقة واعرف التفاصيل بتاعته. دخلني هنا على ستيكر، وكمان السيميلر ستيكرز للستيكر ده، واتعلم برضو واشوف الناس بتكتب ايه عشان تطلع الستيكرز ده. وهنا السيتنجز، وهنا مانج سبسكريبشن عشان اشوف البلان بتاعتي وكمان اقدر اعدل فيها لو انا عايز. يبقى احنا هنا شفنا ميد جيرني كوميونتي، مفيد جدا ان انا ادخل عليها واتعلم منها. لغايه دلوقتي احنا عرفنا ازاي ان انا بجوين الميد جيرني، وازاي كمان افهم ازاي اتعامل معاها عن طريق ديسكورد اب. ما تنساش تنزل ديسكورد اب، ما تنساش تجوين الميد جيرني. اتعلم من الفيديو، ادخل على الكوميونتي وشوف الناس بتكتب ايه. المره الجايه نبتدي ندايف انتو ميد جيرني كوماندز. يا ريت في الكومنتس تقولوا لي نزلتوا الديسكورد اب ولا لا، جربتوا ولا لا، في اي مشكله واجهتكم. واشوفكم الفيديو القادم ان شاء الله.